دخلنا خلاص في آخر كام شهر وبدأت كتب المراجعة النهائية تنزل، وأكيد دلوقتي أنت محتار تشتري أنهي كتب مراجعة نهائية، فتعالى كده أقول لك كل كتب المراجعة النهائية وأفضل كتب أنت تجيبها وإيه الكتب اللي أنا حليتها، وفي كمان كتب هاقول لك يمكن ما تجيبهاش لأن مش أفضل حاجة، كان في بديل ليها أفضل منها، وكمان إزاي تطلع بأكتر استفادة في الكام شهر دول لو أنت دلوقتي معاك أي كتاب مراجعة نهائية حتى لو أنت معاك كتاب واحد، وإزاي تستغله صح. طبعًا يا صديقي العمر مش باحل الكتب الكتير، لأ طبعًا، أهم حاجة إنك تكون مستفاد بكل كتاب أنت بتحله، حتى ولو هتحل كتاب واحد في كتب المراجعة النهائية. فتعالَ برضه أقول لك هل شرط إنك تجيب كتابين 3 في كل مادة والّا أكتر والّا أقل والكلام ده. فكمّل معايا الفيديو وما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعّل زر الجرس عشان ييجي لك كل الفيديوهات اللي جاية. بُصّوا بقى أنا كنت قايل لكم أصلًا من فترة إن أول ما كتب المراجعة النهائية كده أحس إن هي بدأت تنزل جامد هاعمل لكم فيديو مفصل عنها، وها هو الحمد لله هذا الفيديو. فهاقول لكم كده زي ما قُلت بالتفصيل عن كل كُتب، وعلى فكرة في كُتب مراجعة نهائية أنا نفسي جبتها وهاقول لكم ما تجيبوهاش ليه؟ لإن كان في أفضل منها وأنا عرفت بعد كده إن الكتاب ده أفضل منها. بُص يا عم بالنسبة للعربي أنت هتجيب كتابين، طبعًا لو أنت عاوز تجيب أكتر هاقول لك تجيب إيه أكتر، ولكن خلينا دلوقتي في الكتابين. في الكتابين خليك في كتاب كيان وكتاب بيان. طب هتقول لي ليه؟ بُص كتاب كيان مميز جدًا، جدًا، جدًا مش سهل، وكذلك برضه كتاب بيان مش سهل، وبصراحة بيعلّوا level بتاعهم بتاع الأسئلة. هل الليفل بتاعهم ده خارق ويعني مش بيجي في الامتحانات؟ لأ طبعًا، ليه مثلًا مش كتاب الامتحان، ليه مش كتاب الأضواء، مش وحشين ولا حاجة ولكن مش أعلى حاجة، فأنا دلوقتي باختار لك إيه الأحسن. أنت حابب تجيب مثلًا كتاب تالت زيادة عن اللي أنا قُلت لك، فخليك مثلًا في كتاب الامتحان أو كتاب الأضواء. ندخل على تاني مادة الإنجليزي. الإنجليزي برضه فيها كتب كتيرة جدًا، جدًا، جدًا وكتب متنوعة، ولكن بجد أنا من أفضل الكتب اللي كنت حليتها كانت My Friend. ليه؟ لأن الكتاب كان اسمه 105 امتحان، يعني كان في 105 امتحان على المنهج، أنت متخيل؟ طبعًا مش شوامل بس، 105 امتحان يعني بالتالي ممكن امتحان على يونت واحد. بعد كده امتحان على اول 3 يونتات حاجات شبه كده يعني، وكان جاي في الاخر كان في حوالي 45 او 50 امتحان شامل، فكان كم كبير جدا جدا. فخليك في كتاب ماي فريند واي كتاب تاني انت تحبه. طيب ارشح ايه؟ لو انت عاوز تجيب كتاب عالي قوي فخليك في كتاب اي 1. كتاب اي 1 برضه عالي، وانت بما ان انت عاوز تجيب كتب عاليه فانت معنى كده انت عاوز تتعود على اسئله عاليه. طب لو انت عاوز الكتاب مثلا اقل سنه خليك في كتاب المعاصر. كتاب المعاصر برضه جميل جدا. نيجي لتالت ماده الا وهي الكيمياء. الكيمياء انت هتجيب على طول كتابين لا غنى عنهم، كتاب الامتحان وكتاب مندليف. حطوا دول كده اساسيين، اي كتاب تاني انت عاوز تجيبه جيب اللي انت عاوزه ولكن دول اساسيين. ليه يا عم اساسيين؟ كتاب الامتحان كيمياء بتاع اول السنه لا يقارن بتاع اخر السنه. بتاع اخر السنه جامد، وبجد الشوامل بتاعته صعبه، صعبه اللي هو ايه، صعبه بطريقه تخليك يعني تحس انت ما ذاكرتش حاجه طول السنه. طبعا مش كلها كده، ولكن اللي بقول لك ان هي ايه مهمه، لان هي كانت بتحاكي الامتحان بتاع 2023 اللي هو جه امتحان، وامتحان الكيمياء بتاع 2023 كان اصعب امتحان كيمياء، فكانت هي بتحكيه وكان بيجيب افكار حلوه. طب هل هو خارج عن المنهج؟ لا طبعا مش خارج عن المنهج في حاجه، كلها شبه يعني غالبا 99% من الاسئله لا في المنهج عندك وكل حاجه، فانت جيبه وعلي مستواك بيه. طب كتاب مندليف هو اقل منه في الصعوبه ولكن اسئلته غالبا اسئله امتحانات، فاستفيد بيه جامد. طيب دلوقتي انا وريته لكم كتاب الوافي. كتاب الوافي وحش؟ انا كنت جايبه؟ لا طبعا حلو، ولكن انا دلوقتي بقول لك في افضل كتابين، افضل كتابين خليك في الامتحان ومندليف. حبيت تجيب كتاب ثالث خليك في الوافي. بعبوع الثانويه العامه الفيزياء. الفيزياء برضو في كتابين انت لازم تجيبهم، او خلينا نقول كتاب واحد مثلا، كتاب الامتحان. كتاب الامتحان انت لازم تجيبه في الفيزياء. ليه؟ لان هو جامد بجد، يعني كتاب الامتحان في الفيزياء يكاد يكون هو اقرب امتحان مشابه لامتحان اخر السنه. اسئلته امتحانات اسئلته اسئله امتحانات، فبجد لا غنى عنه، فانت لازم تجيبه. طيب تجيب معاك كتب ايه تانية؟ لو انت هتجيب كتاب تاني معاه خليك في كتاب نيوتن او كتاب التفوق. طب يعني ايه الفرق بين الاثنين؟ والله بص الاثنين غالبا كتاب نيوتن وكتاب التفوق قريبين جدا من بعض، بس كتاب التفوق فيه حاجه انه بيجيب اسئله كتير قوي على نفس الفكره، فبيخليك لو انت مثلا فكره مش عارفها ان انت تقتل الفكره، ف- فانت تستفيد بيه جامد. ولكن مثلا كاقتراح مني لو انت جبت نيوتن من اول السنه فجيب التفوق في اخر السنه، لو انت جبت التفوق في اول السنه فجيب نيوتن. ليه؟ عشان تكون انت تعرضت لاكتر من فكر. والله انا تعرضت الفكر بتاع مؤلف كتاب الامتحان والمؤلف بتاع كتاب نيوتن والمؤلف بتاع كتاب التفوق، فانت لميت افكار من معظم الكتب، فدي حاجه مميزه. بقى الاحياء. الحقيقه خليك في كتاب الامتحان. ليه برضه؟ لان كتاب الامتحان لا يقارن بكتاب الامتحان اول السنه. كتاب الامتحان اول السنه ده 99% من الاسئله بتاعته مش اسئله امتحانات، ما تفتكرش ان هي اسئله امتحانات، ده اسئله ايه، فافي كده، حتى ولو في اسئله حلوه، ولكن انا بكلمك في معظم الاسئله بجد مش احسن حاجه. وامتحان الاحياء اظن انت اصلا عديت على شوامل وعديت على كتب تانية، فانت عرفت ان كتاب الامتحان كان بلح في اول السنه، ولكن كتاب الامتحان في اخر السنه بجد جامد جامد جامد، افكاره عاليه، افكار امتحانات، حاول يحاكي امتحان اخر السنه، فبجد اسئلته بتبقى حلوه جدا. طيب وكتاب ايه تاني افضل كتاب احياء بعد كتاب الامتحان؟ كتاب التفوق. بجد لا مقارنه، كتاب التفوق بعد كتاب الامتحان. ليه؟ لان معظم كتب الامتحان معظم كتب في الاحياء بتنتش نتش غريب، بتحاول تجيب اسئله صعبه فتيجي خارجه عن المنهج، فيعني بتعمل ميكس غريب كده تحسسك ان انت ايه، هو ده الاحياء بتاعتنا؟ انا بجد كان في كتب بحلها ايه الحاجات دي يعني، فيعني مش تبعنا، وانا متاكد ان انا وانا بحل الحاجات دي مش هتجيلي في الامتحان.
فزي ما بقول لك كده خليك في كتاب الامتحان، واضمن حاجه بعد كتاب الامتحان كتاب التفوق. وكتاب التفوق اعلى من كتاب الامتحان، اسئلته عاليه واسئلته بيجيب لك افكار مش موجوده في كتاب الامتحان، فانت حل الاثنين. حبيت ازود، انا كان في كتاب ثالث انا حليته بصراحه حسيت ان هو كويس جدا برده، كتاب الدليل. فلو جبناها كده من الافضل يبقى كتاب الامتحان وكتاب التفوق تحتها كتاب الدليل اللي انا حليته بصراحه. فيعني في الاحياء دول كافيين جدا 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 ان شاء الله. فانت توكل على الله كده وما تقعدش تتشتت وتسمع بقى يقول لك هات كتاب كذا ويقول لك هات كتاب كذا. الكتب كل سنه بتتغير. لو جيت تتكلم في الصح فانت هتلاقي غالب الكتب اللي نازله في السوق هتلاقيها كتب حلوه، ولكن انت بقارنك بين الاحسن ومقارنك باعلى حاجات. الكتاب العربي اللي معظمكم كان بيتكلم طب ليه ما اجيبش كتاب الامتحان وكتاب الاضواء؟ على فكره هم جامدين جدا وحلوين وكل حاجه، ولكن انا بكلمك في الاحسن. ليه؟ لان كتاب الامتحان برضو في سنه سهوله، مش معنى كده ان هو سهل، بس في سنه ايه سهوله. يعني كان بيجي مثلا في النحو مش اعلى حاجه في النحو، في حين ان احنا بجد جالنا اسئله نحو كانت غريبه جدا. كانت بتتحل عادي، ولكن الاسئله كانت الليفل بتاعها كان عالي شويه، فمحتاج ان انت تعلي الليفل بتاعك. فزي ما قلت لك ايه كتاب وانا من اكتر الشوامل بجد اللي حليتها وكانت مقاربه جدا والله الامتحان اخر السنه، كانت الشوامل بتاع كتاب بيان وكانت الشوامل بتاع كتاب كيان. اهم بقى من الكتب دلوقتي ازاي تستغل الكتب دي وتستغل اصلا الفتره دي في حته الكتب المراجعه النهائيه. يعني هل تعتبر كتب المراجعه النهائيه زيها زي اي كتب انت جبتها؟ لا طبعا، لان انت خلاص الكتب دي بتاهلك للمرحله النهائيه، فانت لازم تطلع باكبر استفاده منها. تطلع باكبر استفاده منها ازاي؟ الا وهي انك تلعب على حته حل الشوامل. حل الشوامل بقى مختلف عن الحل العادي، لان كتب المراجعه النهائيه بتبقى مقسومه حل جزئي وحل الشوامل. الشوامل انت لازم تحلها. يعني ايه؟ يعني انا من رايي لو انت حسيت ان الدنيا زنقت معاك حل جزئي في كتاب واحد. يعني انت دلوقتي مثلا في ماده الاحياء انت جبت 3 كتب، حل جزء في كتاب واحد. اللي هو والله انا مثلا الباب الاول حل عليه جزء هنا وهخلصه. طب الشوامل لا انا لازم اخلص ال3 شوامل بتاع 3 كتب. مفيش حد كتير بيلعب على الحته دي، ولكن هي مهمه جدا جدا جدا. والدليل انك بتيجي في الاخر بتلاقي المستر معاك مثلا حل 10 شوامل 15 شامل بالكتير. لو انت عملت اللي انا بقول لك عليه ده انت هتحل حوالي 30 شامل، ويمكن 30 شامل ده رقم غريب على فكره، هو رقم كبير جدا. فتقدر تبقى انت كده استفدت بكل كتاب من اللي معاك. فزي ما بقول لك انك لازم تهتم بحته الشوامل من دلوقتي. طب ازاي تحل شاور وانت اصلا ربما ما خلصتش المنهج؟ والله بص انا مريت دلوقتي بقى انك تحل جزئي. ليه تحل جزئي؟ علشان اول ما تخلص المنهج تبقى انت خلاص كنت سابق المدرسين كده في الفتره اللي هي الشهر دي، وانت رجعت جزئي مع نفسك وخلصت الى حد ما اجزاء كبيره من المنهج، فجيت وانت بتراجع بدات تدخل على حل الشوامل على طول. فده انجز معاك ان انت بدل ما تحل مثلا من بدايه شهر 6 شوامل يبقى فاضل معاك اسبوعين على الامتحانات، لا انت بتحل من شهر 5 فمعاك شهر ونص. فانت بتوفر الوقت. انت دلوقتي قسم كل يوم الحاجات اللي انت عاوز تراجعها. خلي كل يوم يا عم عندك ساعه فاضيه، يعني الساعه دي اعتبر نفسك انتهى والله العظيم بجد هتلاقي نفسك قليل الدائم خير من كثير منقطع، هتفرق معاك جامد. فتعالى كل يوم كده قبل ما تنام راجع جزء معين. ان الساعه دي هراجع فيها مثلا الدعم والحركه، بكره مش عارف هراجع ايه الهرمونات، وكذلك هتلاقي نفسك كل 10 ايام بتراجع لك ماده انت خلصت الماده اصلا وخلصتها مش كروات انت راجعتها. ولو انت جبت كنت مراجعه نهائيه دلوقتي فانت استغلها في الحل الجزئي. الحل الجزئي اللي هو انت انا رجعت الدعامه والحركه خلاص يا عم حل على الدعامه والحركه في الكتاب ده وهكذا. بس يا عم التوش بقى بين الكتب الكتيره زي ما قلت لك كده، واي حد فيكم حابب يسالني على كتاب معين غير ان انا قلتهم يقول لي في الكومنتات وانا هرد عليكم ان شاء الله. لكن المهم انك تطبق الجزء الثاني من الفيديو وتستغل كتب المراجعه النهائيه كويس جدا جدا، علشان ان شاء الله يؤهلك كده ايه ان انت وانت بتراجع تكون مستريح جدا جدا وما تتوهش. بالنسبه لحته هل لازم ان انت تجيب 3 4 كتب في كل ماده عشان تكون بقى لم الماده خلاص في ليالي المراجعه النهائيه؟ لا طبعا مش لازم كل الكلام ده. زي ما قلت لك فتره المراجعه النهائيه مش بتبقى كبيره للكم اللي انت متخيله، فلازم انت تستغلها صح وتستغل الحاجات الاهميه بتمشي بالاولويه. فمش شرط طبعا 3 كتب 4 كتب لا، ولكن حاجه مهمه جدا انك تحل الشمول بتاع 3 4 كتب. فاهمني؟ يعني من ناحيه ان انت تحل في المراجعه النهائيه 3 4 كتب كاملين كده 99 بنسبه 99% انت مش هتعرف تعملها. ليه؟ الكتاب بيبقى كبير فانت بجد صعب انك تحل كل ده. زي ما قلت لك اما انت تهتم بحل الجزء اما تهتم بالشوامل، فالافضل انت تهتم بالشوامل. مش معنى كده انك تركن الحل الجزء، لا والله زي ما قلت لك برضو لو انت دلوقتي معاك 3 4 كتب حل الفتره دي كده لحد ان شاء الله ما تخلص المنهج، حل في كتاب جزئي. ولو المدرس بتاعك حل مثلا معاك كتاب تاني جزئي، والباقي انت تكون انت بتحل شوامل. فاهم حاجه الشوامل تكون اكتر. وبس كده الفيديو يكون خلص. فما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات الجايه. سلام.